منين سافرنا لطنجه، والله حتى تريحه درنا انا وكومان. ناري كرهت ندوز كاع ديك الفيديوهات هنايا ال PC ورياكتيهم الساط. والله بلاتي بلاتي، نشوف نقدر ندوزهم لل Discord. فينا ما ايام الكانجا، اودي طنجه، ايام طنجه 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 طنجه. ما كاين حتى تصويره الدراري عادية نوريها في stream، كلهم فيهم ال ban ولا الحبس. كنضحك الدراري مزيان. اصلا الاخر لاح الاخر لاح vlog سي سهيل. على ما يوصل هذا الشيء في ال Discord نشوفوا ال vlog سهيل. ترجمي البارات بالفارسي. ويا اللي قال لك خصك النيط حيت كاين اكثر من جيجا. مرحبا بكم في العجل القناوي. مرحبا بكم في برنامج على الحافه. معنا الضيف سهيل. كاع الناس اللي باغيين يسافروا surtout طنجه، هذا ال message مهم ليكم. ناري صيفط لي في Discord screen ديال المراة، screenshot ديال داك الاخر، ديال داك ال commentaire. دراري تقرا واحد ال commentaire كان في هذا الفيديو، راه مسحو سهيل على ذكر هذا الان. تستافدوا من الغلط ديالو. حتى شي rappeur كاين غير قابل للتفاوض. غير قابل وما كيحمسكش ديك الجمله. غير مسموح به. ممكن تدوي لنا على الحرائق اللي متواجدة؟ هنا كيبدا الفيديو، هنايا في هذه اللقطة. دابا انا déjà مخرج العجل، عنده واحد الصويه كتيدير فيه ال mics هادو وصافي، والتليفون كذا، كلشي واجد. غادي حنا كنتمشاو كنقلبوا على واحد القهوة باش نكفتوها كمتريبين. غادي واحد الوقيته سهيل قال لك سهيل موظف، كاينش السفر، ما كاينش congé الصا. راه واحد ال commentaire كتب لي سافر والله ما نتحاسبوا معاك. بلاتي بلاتي بلاصة نقراها. ناريكم كيمسح لي commentaire سهيل، ما عرفتش. واحد كان كتب لي هانيه سهيل سافر بلا ما تصور، راه ما غاديش نتحاسبوا معاك. صافي بان ليه الاخر، بان ليه كاين مي تفلوغا هو يفلوغي، وتا كنأيدو على هاد اللقطه. ورا بالروج والله. والله تنقود هكا موتيفاني الصاط والله. وعاد les conversations مع وبطاطا وكذا motivation صاط باش ترجع تسبامي. ما كاين حتى عذر، ستريمي، دوي في مواضيع، you have a community that loves you and listens to you، كيديروا بالراي ديالك. قوتيها هانيه، اخرتها موت، دويتي مزيان، راه we good. عاد ال entertainment، الا كنتي كتبغي دير ال content راه غادي ديرو وصافي. وخدم الصاط كما العالم كيخدم، حيت حنا بعض المرات كنبقاو نبغيو شي نتائج وحنا ما درناش الخدمة اللي نسالو على هذوك النتائج. بالرجوله كتشوف ميريكاني ضرب عام ولا عامين في شي domaine، شرا لامبو وكذا، كتحقد. وراه ال RPM، راه الدولار، راه عرفتي واحد العالم اخر تما. ما خصناش نبقاو نقارنوا راسنا معاهم. بالرجوله sponsors، ال donations تما، ما المهم الاقتصاد تما راه طالع، ما يمكنش تقارن راسك مع انت. donc خصك تخدم وتسكت وتحمد الله وتخلص الضريبة وتصدق. كنتمنى الناس اللي يكونوا في ديك المنطقة بخير. انا يلا فايق كيقول لي دوي علاش شفت هو ناري سهيل الجد. كان هذا هو الفيديو كان. دابا سمع دابا هو كيدوي على السياسة مرة مرة وعلى مواضيع، فهمتي، الراب كذا كيخلط. هنا راه ما كانش غيدير vlog، راه كان غادي يدوي على الحريق. دابا طلع ليه فري لان تحرقت اسبانيا، ومع بان ليه المنظر من هنا قال صافي عند documentaire، فهمتي، المصدر الحراق. صافي كان الفيديو بلاصة ما غادي يكون في ال setup ديالو على الحريق اللي طرا في اسبانيا، غادي يكون هنا في الزنقة في الشارع هاني. المهم شنو كاينه؟ كاميرا و mic، you don't have، ما عندكش عذر باش ما ديرش content. صور يا الزب. صافي بدينا كنصوروا، صافي هو يتقلب vlog. وكاع الناس كاملين، اي واحد انسان كيما رجا عنده قلب. كومان راه كان غادي تي على طنجه. ولكن القلعة كومان ولا commentaire. اسبانيا تحترق، وهذا الفيديو بغينا نبيعوه لشي جريدة لاننا في موقع الحدث، ما فيه حتى شي branding، حتى شي الشيء كيفكر راسك انا صاحبي بغينا نبيعوا الفيديو للجريده. لوغو، ياك؟ فهمتي؟ donc هذا هادشي تمونطا بالتليفون اصلا، هاك السهيل جالس في inDrive، جالس في طاكسي وجالس هكا كيمونطي، ما كاينش الضحك. ما وصلنا للدار الفيديو تلاح، صوب صوب miniature. ما زاد علني، راه هي اسبانيا تحت نقاو السهيل والله يتناض. الحافة الحافه. بوطاطو. الصرصور هذا. صرصور فدو في يدي. الدراري الناس الصرصور كان ما كاينين الجبال في طنجه مختلفين على اللي في الجبهه، هو مولف ديال الجبهه. كان طاح من واحد الجبل، واحد هضبه، هو يتفدع في يده نهار كامل وهو يدو ورا دارو. الصرصور هذا sacrifice، سير من الله. كومان وماشي prank وماشي expérience، كان غادي ينتحر. تخرشيت في المايك، ولكن شوف التصوير ديالي شحال واعر، شوف. كومان راه هو كومان غادي بينا السلام لواحد عليكم. التصوير ديال دافيد دوبري. واحد الاشارة مهمه، هذا البحر الابيض المتوسط وكاين المحيط الاطلسي. المطروح ما عندنا حتى بطل ديال السباحه. زعما عمركم في عندنا شنو شي حاجة طرات عاوتاني هنا تريب. بلاد خذ الماء خويا، fuck النظريه. الناس اللي عزيز عليهم الحديد وبغاو يديروا. ولكن الدراري بالرجل عندي على طنجه، هذه كنت شاده في حلقي حتى بغيت نموت. طنجه صيفط لي ال screen في Discord. طنجه الدراري هي اكثر بلاصة عامرة في الكون. شكون اللي سافر لطنجه الشمال هاد شهر 8؟ في الصيف. في شهر 8 دراري في الصيف راه بزاف ا bro، راه المغرب كامل في طنجه اصاحبي، وغاليه غالية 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 بزاف ما يمكنش. انا نشرح لكم مراكش، انا كنت نسافر بزاف لمراكش مثلا، اوتيل تما نشوفوا اوتيل الغلا د البيك د اللوكس، مونادا شحال كتكون في اوتيل؟ 30 درهم، في طنجه ب 60 درهم. مونادا هكا كانيط حريره، قلعوا بشحال حريره في اوتيل؟ طنجة. كاس زلافه د الحريره. ثلاثة وحدة الحرير. يلا قلعوا. كتبوا في الشاط. قلعوا في الشاط، راه c'est trop 250 درهم. ما لا يا ولد القحبه، Red Label 100 درهم، 100 درهم زلافه. وعاد المسافة تما مثلا 10 دقائق في les applications ديال التنقل، ماشي 10 دقائق هنا في الرباط ولا في كازا ولا في، راه تما غالية bro بزاف. قول لهم تشيز كيك اللي خدينا انا وياك نهار. شوف لو بغيتي تعيش متوسط كسفر تما في شهر 8 في طنجة، خصك واحد 1000 درهم، واحد 500 درهم في النهار ولا 1000 درهم والله باش تعيش mid. راه holy cow bro ما يمكنش. المهم المكان جميل. وال plan ديال الدار اللي كرينا، بلاتي نمشيو شي لقطة فيها الدار بعدا باش يفهموا. صراحة انا متفق مع سهيل، ولكن عا بغى يطول الفيديو، فهمتي؟ سهيل خصو يدوي، راك عارف شكون. ديري الفورمة ديري الفورمة ديري ديري. بحال ويسكي ويسكي. صراحة واعرة تكون ساكن هنا. واش هكا كان البالكو؟ هذاك الويسكي. كنشرب في l'essence. حنا كنا كنمشيو على الليل ياك، واعر. كوم. واعر منظر واعر. واحد النهار كنت خرج السوق حيت انا والصرصور كما كنهضروا والغروب ناري شحال ديال الصناديه. ياك. كومان الهضرة conversation مع كومان راه مقوده اصلا بزاف، مقوده مقوده مقوده. الصرصور كيكتب واه. الصرصور بلاتي بلاتي انا نوريكم داك ال screen. اوبنهايمر هاكا هاكا قرا واحد ال commentaire دابا. سهيل في الاول قال بلاتي، هنا في الاخر قال la clim. واش كاين شي غلاء الاسعار في هنا دوينا لا. كذاب كومان، واش كاين شي غلاء الاسعار في هذه الرحلة هذه والرجل؟ الناس كيتشكاو من غلاء الاسعار، واش بصح كاين غلاء الاسعار في المدن المغربية؟ صراحة. شريت قهوة ب 27 درهم زعما زعما. بلا ما ندوي على القهوة، الا بغيتي تفطر فطور mid 50 خصك 70 درهم 60، ومريط خياره وحده ومطيشه وحده، شي داك ال dressing ديال ال dressing ال dressage داك التكفات ديال resto زعما ديال الشفموها. زعما ما يمكنش عاوتاني شوية د الماء وقهوة ب 27 درهم، كاين اللي كلا جوج بيضات ب 45 درهم. انا اومليت 45 درهم. لا سهيل يا ربي سهيل هو اللي كيغدا هذيك الصباح. donc كاين الغلاء. الكنز. كاين غلاء بزاف وكيخليك انك ما تستمتعش ب les vacances ديالك لان الغلاء انا كتقول. شنو سبب الغلاء؟ لا هذا كيخليك، هذا حنا جايين العطلة ولكن حنا مخلطين مع الخدمة، دايرين داكشي بالبصاره وزيت العود، ولكن الناس اللي جايين على قبل العطلة ولا خدا قهوة ب 27 درهم واومليطه ب 45 درهم ويريح حدا البحر يبكي. ال location زوينة، راه حدا ال train حدا la gare. صراحة ال location ناضيه والمنظر خويا كيتشكاو بزاف، انا ما عنديش معاه ما عليناش. ال commentaire ديال ديك المراة دابا سهيل هنا قال لهم la clim ما لقيناش خدامه، بقى كيبكي كيتشكى، ومن حقه ومن حقنا حتى حنا. حرام عليك اخي، انا مولات الدار عارفه clim خدامه، ما تشكى منها حد قبل منك وكلشي خدام، والدار شريتها غالية واللي كرات لك بالغلا l'agence. انا ديت غير 900 في النهار وانتم كميتو الصاكه كاملة اللي في طنجه والماكله ديال ماكدو. ما عرفتش على من كدوي، شكون كما تما يكون كومان وخير كيكمي كومان الدراري، وخليتو الدار حالتها 3 ساعات د ال ménage. حرام عليك الدراري، هاد حرام iconic الدراري، حرام عليك تبهدل داري في اليوتيوب وانا اتصلتي بيا على clim، اتصلتي بيا على clim وقلت لك الاساس يجيب لك معلم على حسابي. هاد ال emoji cute كيديروا الناس الكبار الام، ولكن والله تشوف دازت صافي راه غزاله بالرجوله.